رواية الحب في زمن الكوليرا لغابريال غارسيا ماركيز. تدور أحداث هذه الرواية عن امرأة يتوفى زوجها الطبيب وابن طبيب المدينة التي كان سببا في إنقاذها من مرض الكوليرا. وفي يوم الجنازة كان هناك رجل بذل كل استطاعته لتنفيذ مراسم العزاء وساعد زوجة الفقيد الطبيب، وبعد أن خلا البيت من المعزين طلب أن يودعها، وبدون تردد عرض عليها الزواج قائلا لها: لقد انتظرت هذا اليوم لمدة 50 سنة. فطردته المذكولة في زوجها وتمنت له الموت السريع، وبعد أن أغلقت الباب عاودت فتحه مرة أخرى لتكرر نفس الكلام وبصوت أعلى. لقد تذكرت المرأة علاقة الحب بهذا الرجل قبل 50 سنة، وكيف بدأت علاقتها به، حيث حرص على مراقبتها عند حديقة منزلها مع عمتها، وفي يوم تمكن من الكلام معها بعد موافقة عمتها. وعندما يأتي المساء يقوم بالعزف على الكمان في الجهة المواجهة للريح لكي تنقل صوت عزفه إلى مسامع معشوقته. بعدها علم أبوها بذلك واضطر أن يطرد عمتها وأن يسافر بها إلى بلد آخر، لكنها كانت تتواصل معه عن طريق البرقيات. كانت تحب روحه لكنها لا تحب جسده. وفي ليلة من ليالي سفرها القسري حلمت أنه خارج جسده، وفي الواقع كانت هي لا تحب لون بشرته الأسود، لكنها لا تريد أن تفكر في هذا. وبعد سنة من الفراق وفي اليوم الموعود يلتقي بها في السوق، وتلتفت إليه حيث كان خلفها وتشاهد ما كانت تهرب منه في خيالها، ولذا طلبت منه ألا يراها مرة أخرى وتزوجت الطبيب. كان هذا الرجل يحبها بشكل كبير جدا، لذا اعتلت صحته وأصبح شبه فاقد للوعي، ومن صفاته أنه أناني وكذلك يعاني من القبض، وتظهر هذه الأنانية في القبض. وبعد زواج حبيبته تكونت عنده عقدة نفسية، وهي رغبته في التمكن من النساء، وخاصة التي تتمنع عليه في البداية. بعدها يصبح رجل أعمال كبيرا وصاحب سفن تجارية. تمر 50 سنة وهو ينتظر موت زوج عشيقته بفارغ الصبر، ويحضر الدفن ومراسيم العزاء لكي يطلب منها الزواج فتطرده. بعد أيام يحرص على زيارتها وتتقرب منه كثيرا، فتذهب معه في رحلة في أحد سفنه وتمكنه من نفسها، ويطلب أن يبقى معها على ظهر السفينة إلى الأبد، بعد أن طلب منهم الأمن الفحص عن مرض الكوليرا.